مرحبا بنات، واضح من عنوان الفيديو انا شنو اريد اقول لكم اليوم وشنو جاي على مود اقول لكم اياه، بس اتمنى انكم تكونون واقفين وياي، واتمنى انكم تدعموني، واتمنى اتمنى اتمنى منكم انكم تاخذوها برحابة صدر. كبروا الشاشة وعوفوا كل شي بايديناتكم وباعوا علي. القرار اللي راح اتخذه هو اني راح ابين وجهي على قناتي، يعني راح اطلع وياكم وجها لوجه. هذا القرار كان من احلى قرارات اخذتها بحياتي، هو قد كلمة قرار بس عادي، لكن اعرف دائما دائما كلنا نعرف انه تعطوني like، وهذا الدبدوب ما راح تشوفوه بعد، راح يموت هذا الدبدوب خطية. راح تشوفوني اني اللي كنت مختبئة وراء الكاميرا دائما، راح تشوفون وجهي وراح تتعرفون علي وجها لوجه. فما اعرف، حسيت انه هذا الشي راح يخلي قناتي تتطور واقترب منكم اكثر، وراح اكون معروفة بيناتكم، حتى اذا امشي بالشارع حتعرفوني حتشوفوني وجها لوجه من دون ما اسوي لقاءات رسمية. انا كلش احبكم، وهذا الخبر اكيد فرحكم مثل ما انا فرحت، ما كان سهل انه اخذه، فاتمنى انكم تعوفون كل شي وتظلون تتابعوني، لان اكو كلام كلش مهم حابة اقول لكم اياه. هاي كانت كذبة نيسان او كذبة ابريل، وسوينا ويا التعاون ويا وايد YouTuber. ان شاء الله حتشوفون هذا الفيديو. للاسف ما راح ابين وجهي، وشويه سويت لكم معنوياتكم، حفزتها انه راح ابين وجهي وراح تشوفوني وراح تتطور قناتي، لكن هذا الشيء كان false وما راح ابين وجهي للاسف. راح ابقى هيجي مختبئه وراء الكاميرا من هنا لحد ما اعرف شو وقت راح اغلق قناتي، اتمنى ما اغلقها. فيلا bye bye، اشوفكم فيديو جديد. نسيت اقول لكم شغله، ديروا بالكم تنزلون بالتعليقات وتكتبون كذبة نيسان مدري ايش، لا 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 لا، سووا كذبة نيسان باللي هسه دا يشوفون، لان اعتقد انه اكو ناس هسه دا تنزل ودا تشوف والتعليقات ومدري شنو، لا لا كتبوا يا يلا رورو متحمسين تبينين وجهك، يلا بيني وجهك بسرعه وننتظرينك وهيك شيء، بينوا انه صدق هذا الشيء حقيقي، ولا تبينون ابدا ابدا انه هو كذبه، لان اكو ناس هسه دا يشوفون الفيديو يمكن دا يقرون التعليقات. ف bye bye.